السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم الوصفه اللي وعدتكم بها في الفيديو اللي قبل ديال بلسم بذور الكتان. الناس اللي مازال ما شافوا الفيديو غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. مهم دابا غادي نشارك معكم بديل الكيراتين بمكونات جد بسيطه، خطير في الترطيب. من اول استعمال تلاحظوا ان شاء الله واحد الفرق، ومن بعد المداومه غادي يولي الشعر ديالكم حرير، يعني غادي يولي حرير بمعنى الكلمه. بلا ما نطول عليكم نشوفوا المكونات، فرجة ممتعة. بالنسبة للمكون الأول اللي هو الكوك المعروف بجوز الهند، من الأحسن تاخدوا جوز الهند من النوعية الممتازة، يعني فيه جوج ديال الأنواع. النوع العادي تيكون يعني ناشف ناقص من نسبة الدهون، والنوعية الجيدة تيكون فيه واحد نسبة دهون كثيرة. حنا بالحاجة ديالنا لجوز الهند اللي فيه الدهنيات بزاف، باش يكون هاد بديل الكيراتين يعني يرطب لينا الزغبات ديال الشعر ديالنا. حتى الا كان هذاك العادي غيكون ناشف، يعني غادي ينشف لكم الزغبه ما غاديش يرطبها. نتمنى تكونوا فهمتوني وتكون الفكره وصلت. بالنسبه للمكون الثاني اللي هو الروز، الروز داك يعني الصغير اللي تيكون مهرس، يعني الارز الابيض المكسر، ماشي يعني روز بسماتي اولا شي نوعيه اخرى. صافي تيكونوا هادو هما جوج ديال المكونات الاساسيه في هذه الوصفه. يعني تكون النسبه ديال جوز الهند قدها قد النسبه ديال الرز اللي قلت لكم العادي. غتاخدوا مثلا القياس اللي غادي يكفيكم الشعر ديالكم. انا درت واحد الكميه كبيره اللي غادي نخليها تقريبا المده ديال اسبوع. وبحال ديما غادي ناخذ كاسرونه، غادي نديرو فيها الماء الكافي. يعني غادي تاخذوا كاسرونه ديروا فيها مثلا القياس ديال نص كاس ديال الرز مع نص كاس ديال الكوك، وغادي تشوفوا نتوما عينكم ميزانكم، يعني القياس الماء اللي غادي يطيب لينا داك الروز كامل، يعني يولي طايب مزيان مزيان. نديرو ميطيبو فوق البوطه ونرجعوا من بعد. من بعد ما طاب ليا مزيان الروز مع جوز الهند تيولي على هذا الشكل هذا، كنخليه حتى كيبرد عاد باش كنطحنوه في الخلاط الكهربائي اولا الميكسور. وها هو من بعد ما طحنته مزيان كيولي القوام ديالو على هذا الشكل هذا. شفتوا هاد الروز مع جوز الهند بحد ذاته راه احسن كيراتين طبيعي للشعر. لكم الاختيار، الا بغيتو ديروه غير هكا يعني بلا ما تزيدوا عليه جل بذور الكتان اللي غادي نشارك معكم في هذا الفيديو، ولكن بشرط انكم تضيفوا ليه الزيوت. يمكن لكم ديروا زيت الارغان اولا زيت الزيتون اولا زيت السمسم اولا زيت الخروع، ولكن بلا ما تستعملوا زيت جوز الهند، لحقاش هذاك جوز الهند اللي طيبناه مع الرز راه كافي. ندوزو دابا نشوفوا الطريقه الثانيه والاضافات اللي نديرو فيها. كيف ما شفتوا انا راه درت كميه كبيره اللي غادي تكفيني انا وبنتي لمده ديال جوج ديال الاستعمالات في الاسبوع. داكشي علاش غادي ناخذ في شي زلافه ولا شي اناء القياس اللي غادي يكفيني. وهنا غادي نزيد عليه داك جيل بودر الكتان اللي حضرته معكم في الفيديو السابق، داس مع عود القرفه. داكشي علاش اللون ديالو هكا بحال اللون ديال الكراميل. وهنا كنحاول نخلط غير يعني بالمعلقه باش هذاك الجل ديال بودر الكتان يتطلق شويه مع الروز، ولكن في الاخر غادي نطحنو في الخلاط الكهربائي باش نسجموا المكونات مزيان. هنا غادي نضيفوا زيت ديال الذره، معروف حتى زيت ديال الذره راه مزيانه للشعر، يعني زيت نباتي. بالنسبه لهاد الطريقه الثانيه يمكن لكم تكتفيوا فقط بالزيت النباتي ديال الذره اللي وريتكم. وانا بحكم عندي بنيتات باقا صغار مازال كيستعملوا هاد الزيت ديال الاطفال، خديت منه حتى هو واحد شويه. ونحاولوا نخلطوا المكونات مزيان باش ينسجموا حتى كنحصلوا على هاد الخليط هذا. ومن بعد ما سالينا غادي نوريكم طريقه تطبيق هاد الوصفه على الشعر ديالكم. غادي تقسموا الشعر ديالكم لاجزاء وغادي تطبقوا الوصفه بهذه الطريقه اللي في الصوره حتى كتساليو الشعر ديالكم كامل.
ومن الاحسن ملي تكونوا كديروا هاد الوصفه هذه انكم تجبدوا الشعر ديالكم، يعني كل جزء صابتوا هاد الوصفه جبدوه بحال الطريقه اللي تيديروا لكم الكراتين في الصالون، يعني ولا اللي كيديروا الترطيبه راه معروف الطريقه كيفاش. يعني حتى هاد الطريقه راه عندها واحد الدور كبير، يعني وكتساعد ان الوصفه تنجح معكم، باش كتساعدوا على التغبه ديال الشعر، يعني تبقى مطلوقه ومسرحه. وبالنسبه شحال تخليوها على الشعر ديالكم؟ من 2 سوايع الفوق، يعني كل ما بقات الشعر ديالكم كل ما مزيان. وطريقه اخرى باش كتنجح معكم الوصفه، ملي كتساليو كديروا شكل ديال باتشا، يعني راه معروفه شكل ديال باتشا كيفاش كدار للشعر، ماشي تجمعوه يعني بحال سفنجه. وكديروا عليه واحد البلاستيك، يعني هذا البلاستيك حتى هو عنده واحد الدور ان كيخلي الشعر ديالكم كيدفى، يعني فروه الراس كتدفى وكيستافد من داك الزيوت ومن الوصفه اكثر، يعني وكتخليوها 2 ولا 4 سوايع ولا حتى 6 سوايع، ومن بعد كتغسلوا عادي. ومن الاحسن تستعملوا هذه الوصفه 2 المرات في الاسبوع، الا داومتوا عليها 2 المرات في الاسبوع لمده شهر راه غادي تفاجئوا من النتيجه، كونوا اكيدين 100%. وبالنسبه لهاد الوصفه انها راه كتصلح حتى للدراري الصغار من 3 سنين الفوق اللي عندهم الشعر ديالهم شويه حرش او لا يعني متضرر، يعني يمكن لكم تصاوبوها حتى للبنيتات ديالكم. والنصيحه الاخيره اللي نقدر نقول لكم، من بعد مني كتديروا الوصفه وكتغسلوا، يعني مني كتخرجوا كتنشفوا الشعر ديالكم شويه بالفوطه، يعني ما تخليوهش فازك بزاف وما تنشفوش بزاف، يعني وديروا عاوتاني شكل ديال باتشا وديروا الدره ديالكم وباتوا به. الا درتوا الوصفه بالليل باتوا به في الصباح، راه ملي كتحيدوا الدره وتتحلوا الباتشا راه تحلفوا عليه انه مصاوب بالسشوار. واخر نصيحه اللي نقدر نعطيكم هي ان هاد الفتره اللي كتكونوا كتعالجوا الشعر ديالكم يعني المتضرر، انكم نقصوا من السيشوار. بالنسبه للناس اللي مدمنين على السيشوار غادي تحيدوه، يعني ما تبقاوش ديروه يوميا او لا، يعني 3 ولا 4 المرات في الاسبوع، خليوه مره في 15 يوم او لا مره في 20 يوم، ما فيها باس. غير لا تبعتوا هاد الكيراتين الطبيعي اللي عطيتكم ودرتوا بالنصائح والباتشا من مردوش، راه كونوا اكيدين راه غادي يرطب بحال دايرين له السيشوار، كيعطي واحد الفوليم زوين للشعر. حاولت نعطيكم جميع المعلومات وجميع النصائح اللي كنعرف باش ننجح معكم هاد الوصفه 100%. وكنتمنى فيديو اليوم ينال اعجابكم، وإلا عجبكم لا فيديو بحال ديما خليو لي اكبر عدد من الاعجابات، بارطاجيو لا فيديو مع اصدقائكم وحبابكم في مواقعكم التواصليه باش يستافدوا كيف ما استفدتوا حتى نتوما وتعم الفائده ان شاء الله. وهنا كينتهي فيديو اليوم، وكنقول لكم بحال ديما السلام عليكم.